جونيور رفاعي، ازيكم عاملين ايه؟ هناخد النهارده درس تربية الدواجن اللي هو اول درس قراءة في الوحدة الثالثة. تعالوا نقروه مع بعض ونعرف اهم الاسئلة والمعاني اللي موجودة فيه. هنا الدرس بيبدأ في مساء الخميس تجتمع أسرة أمير كعادتها ليعرض كل فرد من أفرادها إنجازاته على مدار الأسبوع. يبقى كل يوم خميس أسرة أمير بتجتمع كعادتها ليعرض كل فرد من أفراد الأسرة إنجازاته على مدار الأسبوع. طب أعد يعني إيه أعد؟ جهز كل فرد من أفراد الأسرة أنفسهم لهذا الاجتماع. جهزوه إزاي؟ إن هم يقروا عن العادات. طب التشاور تبادل الآراء، قرروا إن هم يختاروا عادة مصرية ويتناقشوا فيها. تمام. تم الاتفاق على اختيار عادة تربية الدواجن. يبقى هم قرروا إن هم يتكلموا عن تربية الدواجن عند المصريين. استهل الأب الاجتماع أو ابتدأ الأب الاجتماع بالحديث عن حب المصريين في القرى، في النجوع، في الكفور لتربية الدواجن على اختلاف أنواعها. الدواجن دي زي إيه؟ زي البط وزي الإوز وزي الدجاج. بعد كده دار الحوار التالي ما بين الأسرة. اتكلموا عن أمير قال لماذا يربي المصريين الدواجن؟ يبقى المصريين يجيلي سؤال كده، لماذا يربي المصريين الدواجن؟ الأم قالت 1 لأنها مصدر من مصادر البروتينات. 2 تربيتها غير مكلفة. 3 تتغذى على ما تنتجه الأرض من حبوب. يبقى هنا تاني لما أجي أسأل سؤال لماذا يربي المصريون الدواجن؟ 1 لأنها مصدر من مصادر البروتينات. 2 تربيتها غير مكلفة. 3 تتغذى على ما تنتجه الأرض من حبوب. بعد كده أميرة قالت إن هي قرأت أن الطيور تصاب بالإنفلونزا مثل الإنسان. الأم قالت طبعا يا أميرة إن الإنفلونزا ده مرض خطير بيصيب الطيور ويؤدي إلى نفوقها. يعني إيه نفوقها؟ يعني موتها. الأب قال إن الموضوع ده موضوع خطير وممكن إن هو ينتقل من الطيور للإنسان عن طريق الهواء. يبقى إنفلونزا الطيور ممكن إن هي تنتقل من الطيور إلى الإنسان عن طريق الهواء. بعد كده إيه اللي حصل؟ أميرة تبدو يعني تظهر عليها الدهشة. يعني الدهشة يعني فهمية إن الإنسان يلتقط عن طريق الاحتكاك المباشر بالطيور المصابة. يبقى هنا تاني الإنسان ممكن إن هو يلتقط يعني الاتصال المباشر بالمرض. يبقى هنا الإنسان ممكن إن هو يلتقط العدوى عن طريق حاجتين، على الهواء أو الاحتكاك المباشر بالطيور المصابة. طب أمير سأل وقال إيه؟ ماذا يجب أن يفعل الشخص الذي يخالط الطيور؟ الأم قالت له إن هو يرتدي قفازا في يديه، يرتدي نعلين في رجليه. قفازا طبعا يعني جوانتي مخصص في إيده، ونعلين يعني حذائين في رجليه. طبعا يغسل يده بالماء والصابون بعد الاختلاط أو الاتصال بالطيور. يستخدم بعض المطهرات طبعا زي الكلور لتطهير الحظائر الطيور، وإن هو يتخلص من مخلفات الطيور أو الدواجن، وإن هو يحرقها أول بأول. طب بعد كده الأب قال إيه؟ واجب على إيه وإيه وإيه؟ واجب على كبار السن، الأطفال، المرضى، عدم مخالطة الطيور. مخالطة طبعا يعني اتصال، عكسها الابتعاد أو العزل بالطيور المصابة طبعا حتى لا يصابوا بالأمراض. يبقى يجب على كبار السن، الأطفال، المرضى، عدم مخالطة الطيور حتى لا يصابوا بالأمراض. طب تعالوا نشوف هنا المفردات اللي في الجزئية دي. ارتقب يعني انتظر، بالغ شديد، عدى جهز. التشاور يعني حرية الرأي أو تبادل الرأي. حقا صدقا استهل بدأ الحوار الحديث. مصدر أساس تنتجه يعني تخرجه. توعية إرشاد. طب الكلمة ومضادها بالغ عكسها ضعيف. الاتفاق الاختلاف. الحديث عكسه الصمت أو السكوت. اختلاف عكسها التشابه أو اتفاق. حب مضادها كره. التالي عكسها السابق. الاحتكاك عكسها الابتعاد. المصابة عكسها السليمة. الاختلاط عكسها الابتعاد أو العزل. كبار عكسها صغار.
الاجتماع طبعا جمع اجتماع اجتماعات، جمع فرد أفراد، جمع الأسرة الأسر، جمع نفس نفوس وأنفس، جمع عادة عادات، جمع المصري المصريون، جمع الأب الآباء، جمع حديث أحاديث، جمع نجع النجوع، وجمع نوع أنواع. هنا بقية المفردات. نفوق يعني يد يعني عدوى، العدوى يعني الإصابة أو المرض، الاحتكاك، الاقتراب، يرتدي، يلبس، فضلا إضافة أو علاوة أو زيادة، تطهير، تنظيف، مخلفات، فضلات، تذكر عكسها نسى، استهل يعني بدأ عكسها أنهى، العناية الاهتمام عكسها الإهمال، نظافة مضادها قذارة، تحصين مضادها إهمال، بصفة دورية يعني بصفة مستمرة عكسها متقطعة، أضافة أنقذ، جميع، بعض، المزدحمة الخالية، البعد مضادها القرب. هنا دجاجة جمعها دجاج، مصدر مصادر، حبات أو حبوب، مرض جمعها أمراض، طائر طيور، وطير كلمة طير برضو جمع ماء مياه، جمع المطهرات، جمع حظيرة حظائر، جمع مجلة مجلات، جمع مخلفة مخلفات. بعد كده في الأسئلة مع بعض. هنا أول سؤال بيقولي ما العادة المصرية التي اختارتها أسرة أمير لمناقشتها في الاجتماع الأسبوعي؟ طبعا كانت عادة تربية الدواجن عند المصريين. استقبل الاجتماع الأسبوعي بإيه؟ إن هو بالحديث عن حب المصريين في القرى في النجوع والكفور يعني في المناطق الريفية لتربية الدواجن. طب لماذا يربي بقى المصريون الدواجن؟ لأنها مصدر من مصادر البروتينات، فتربيتها غير مكلفة، تتغذى على ما تنتجه الأرض حبوب. طب ماذا قرأت أميرة؟ أميرة قرأت إيه؟ إن الطيور تصاب بالإنفلونزا مثل الإنسان. طب ما أثر أو ما نتيجة الطيور بإنفلونزا الطيور؟ خطير يصيب الطيور ويؤدي إلى نفوقها أو موتها. السؤال السادس كيف تنتقل عدوى إنفلونزا الطيور للإنسان؟ الإنسان يقدر إنه يلتقط العدوى عن طريق الاحتكاك المباشر بالطيور المصابة. ماذا يفعل من يخالط الطيور؟ أو يجيلي سؤال كيف نقي أو نحمي أنفسنا أو كيف يقي الإنسان نفسه من العدوى بإنفلونزا الطيور؟ 1. يرتدي كفاف في يده ونعلين في رجليه، يغسل يده بالماء والصابون بعد الاختلاط، ويستخدم بعض المطهرات مثل الكلور فضلا أو زيادة عن التخلص من مخلفات الدواء أول بأول. آخر سؤال بيقولي يجب مخالطة الطيور اللي هو كبار السن والأطفال والمرضى، يجب عليهم عدم مخالطة الطيور.